حصيله مسائية كما كتشوفوا، فيها بياسات ان شاء الله ناضيين. هانتوما واحد الدويره الحصيله، كاين بياسات جداد. هانتوما الناس كيسولوا على 13 light، حضرنا بياسه مطرقه باش ماشي 8، الثمن مزيان. بياسات مختلفين، كاين بياسات هنا ب 500 درهم، هادي 500، هاد Sharp R5 500، Redmi Note حتى هي 500 درهم. هنايا بياسات راه مخلطين. هادي Mi 12 T Pro، احسن ثمن في المغرب، تليفون نبيعو لك مطرق، الثمن ديال l'occasion. كاين عندنا version ديال 12 كما كتشوفوا، نقصوا فيها واحد 300 درهم على السوق، وكاينه version ديال 8. التليفون راه شدينا هنايا، حلينا واحد البياسه، نوريكم المعطيات كامله، غنرجعوا لها ان شاء الله. المهم دويره الحصيلة بما رجعنا لها، كملوا معنا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله يكون الجديد. البياسه ديالنا هي هذه ال Mi 12 T Pro كما كتشوفوا، المعطيات الاولية هذه فيها Snapdragon 8 Plus Gen 1، 200 ميجا بيكسل في الكاميرا. المهم تليفون واعر تبارك الله، flagship، تليفون غير بوحدو كيدير 3400، 3300، نبيعو حنا تليفون جديد. تليفون شديناه شعلناه، فيه واحد l'affichage واعره، AMOLED، Dolby Vision، stéréo، Harman Kardon في les baffles ديالو، 200 ميجا بيكسل، empreinte digitale في الجاجة، كاميرا 8K. المهم تليفون متكامل تبارك الله. الثمن ديالو غنديرو ليه ثمن زوين، 256 12 طرقه كتبقى 3800 درهم، واللي فيها 256 8 كما كتشوفوا كاينه في ال bleu وال noir، 256 8 نبيعوها ب 3500 درهم، حتى هي مطرقه. ال chargeur اللي كيجي معاه راه هذا original في العلبه، كيدير شي 500 600 درهم. الثمن كما قلنا لكم كتبقى 3500 درهم، 256 8، احسن ثمن تقريبا في السوق. كيبيعوها occasion، كيبيعوها بديك 3300، 3400، ومشكوك فيها، تقدر تلقى فيها خيال، تقدر تلقى فيها شي حاجة ماشي officielle. الثمن كما قلنا لكم 3500 درهم. المهم promotion تازو راه فيها تقريبا واحد 20 قطعه، يا في 8 يا في 12. سلعه ال série هذه كنقصدو بها انا بياسه كتكون فيها العدد، ماشي ان شاء الله غندير نبريزونطيو بياسه غيجي نقول بنادم ما بقاتش. هذه ال S20، احسن تليفون تقدر تاخذ 1900. علاش؟ تاخذ سامسونج اول حاجه، تليفون Edge، 128، 12 جيجا في la RAM، Snapdragon 865، résolution vidéo كيسيبورتي ل 8K كما كتشوفوا، كاميرا تبارك الله زوينه. الناس اللي كيبغيو سامسونج بثمن مزيان، 1900 درهم غتاخد تليفون ناضي. غنشوف كيف البيض ال gris ديالو. الثمن كما قال لكم 1900 درهم. الناس اللي باغيين يزيدوا شوية وياخذوا شي حاجة مزيانه، كاينه S21 5G، 256، 8 جيجا في la RAM، Snapdragon 888، 4000 في ال batterie. الثمن ديالها كتبقى 2500 درهم. كما كتشوفوا تليفونات راه ناضيين من قديم الجديد، ال grade A plus، كاينين في ال violet، الابيض، وكاين ال gris ديالهم. الثمن 2500 درهم تاخذ 256. كاين هاد ال rose gold تا هو. المهم بياسات كاين اللي فيهم deux cartes، كاين اللي فيهم كارت. الناس ديال S22، كاين هاد البياسات هادو مزيانين، S22 فيها 8 Gen 1. المهم عندنا سلعه grade A plus نقيه، كتبقى ب 3000 درهم، فيها 256، 8، كاميرا 8K. كاين بياسات grade B على حساب الثمن، الثمن كيتراوح ما بين 2300، 2500، سواء تاخد بياسه مقموشه من جناب ولا فيها شوية الخيال، 2000 تقريبا، 2300، 2500. ولي نقية grade A plus كنا كنبيعو 3300، درنا فيها liquidation، غتبقى ب 3000 درهم. دوزو دابا لل A، الناس اللي باغيين budget ديال 1800، 1700، باغيين شي حاجة مزيانه، كاينه سامسونج A53 dynamique Super AMOLED، 5000 في ال batterie، 128، 6 جيجا في la RAM، تليفون متكامل، بياسات جداد، كيبقاو ب 1800 درهم كما كتشوفوا هما اللوينات ديالهم. ندوزو للبيكسل، كاين بيكسل 6 5G، تليفون واعر، تعرف تليفون واعر في l'affichage، شوف غير ال mode sombre ديالو كيفاش داير، 128، 8، النقاوه. الناس ديال التصاور احترافيين، كيدير في السوق 2300، 2400، 2200 درهم، 128، 8، 4600، wireless، كاميرا 4K. دوزو ال série اخر عاوتاني، الناس ديال سامسونج، احسن تليفون تقدر تاخد في l'affichage ديالو واعره، هانتا Super AMOLED ديال بصح، 128، 6، Snapdragon 765، 1400 درهم. توفر فيه تا هو العدد، كاين ال black caméléon وكاين البيض ديالو. الثمن 1400 درهم، 128 6 A51 5G. هادي ال A52 s، سلعه مليحه، ما كاين لا خيال لا والو. AMOLED، Snapdragon 778، جوج كارطات، كاميرا 4K، السلعة جديده. الثمن ديالها 1600 درهم. كاين ال 4G ديالها كتبقى ب 1400 درهم. A42، الناس اللي عندهم budget ديال 1200 باغيين شي حاجة واعره، هانتوما بياسات كيجيو عمرهمش activé. المهم النقاوه ديالهم تقريبا واحد 97%. empreinte digitale هنايا، 5000 ال batterie، 128 4، كتبقى 1200 درهم. ندوزو عاوتاني بياسات اخرين. كاينه 23، 1200 درهم، 128 4، شي تليفون مزيان، احسن تليفون تقدر تاخذ ال budget عندك، soit 42 5G soit 23، حتى هي فيها empreinte digitale، Snapdragon 680، ثمن 1200 درهم. ندوزو دابا السلعة المخلطه، السلعة المليحه، واحد السامسونج، بياسات جداد، انت الميكات ديالها في الجاجه هنايا، Snapdragon 8 Gen 2، جوج كارطات عاد eSIM، فيه جوج كارطات initial. ها انت 256 8، Snapdragon 8 Gen 2، ها انت dynamique AMOLED fois 2، 5000 ال batterie، 200 ميجا بيكسل، ذكاء اصطناعي، optical zoom fois 10. الثمن ديالها 7000 درهم. غنبيع لك بياسه ناضيه ناقصه تقريبا واحد 500 درهم، ونبيع لك شي حاجة اللي garantie، ساع عليا شي حاجة تمشي ترجع ولا شي حاجه، بياسه ناضيه. كاينه 54، 128 8، شي AMOLED، شي حاجة مزيان. 54 بحال 55، نفس الاختلاف، ما كاينش شي حاجة كاع بيناتهم، هاد ال design اللي شوية مبدل. بياسه شي 8، deux cartes SIM، officielle، ناضيه. الثمن ديالها 2300 درهم. 54 5G، هادي بياسه ناضيه تبارك الله. ها انت 54 5G، الثمن ديالها 2300 درهم كما قلنا لكم. كاينه واحد 53، deux cartes SIM، 1700 درهم، 128 6. 23 شي deux cartes SIM 5G، 1250. هادي 52 4G فيها العدد، 1400 درهم، تاخذ ال AMOLED 628. ندوزو لبياسات اخرين. هادي Vivo V40 SE، فيها واحد ال AMOLED واعر، Snapdragon 4 Gen 2. ها انت، المهم بياسات جداد تبارك الله، عمرهم خدموا. كاين جوج بياسات، هاد شوف البياسه الاخرى شي بالميكا ديالها، كيبقاو ب 2200 درهم، 256 8. هادي Vivo V40 SE، بحال تقريبا بحال ال Oppo في الخدمه. Nothing Phone 2500 1، 256 8، AMOLED، هو جوج كارطات، فيه les LED كيشعلو. المهم هادشي فنادي المميزات، الناس ديال جوجل و Nothing Phone داكشي الغابر عارفين داكشي اللي كيكون في التليفون. الثمن ديالها 2500 درهم. Poco F3، 128 256، هادي فيها واحد l'affichage زوين، 1900 درهم، غتاخد Snapdragon 870. ها انت 8 جيجا في la RAM، ها انت 8 جيجا في la RAM، Snapdragon 870، الثمن ديالها 1900 درهم. Poco S6 Pro، كاينه بياسه استعمال خفيف كدير 3300، هادي 2850، بياسه جديدة ب chargeur بكلشي. لا Dimensity 8300 Ultra 5G، 5000 ال batterie، 64 ميجا بيكسل، الثمن 2850. ال Mi 13 Lite اللي قلنا لكم، تليفون جديد officiel طرق، 128 8، كتبقى ب 2700 درهم. دابا نهبطوا لل série. كاينه ال Note 9 Pro، promotion liquidation، 128 64 6، 1100 درهم، احسن اختيار، 5000 في ال batterie، Snapdragon 720، الثمن ديالهم 1100. كاينين Redmi 9T، بياسات هما جداد، 64 4، Snapdragon 662، 6000 في ال batterie، كتبقى ب 900 درهم. دابا ندوزو لل iPhone. كما كتشوفوا واحد الدويره على ال iPhone. ها انت الناس ديال 13 ميني، شي واحد بغى يبرع البنية ديالو ولا المدام ديالو، ها واحد 13 ميني مع الشقة تبارك الله، بياسه officielle، 88 في ال batterie، 88 في ال batterie، 256 جيجا، officielle، كتبقى ب 3000، نديرو لها 3400 درهم. ال 15، كاينه واحد البياسه فيها 100%، 128 جيجا بجوج، 100%. نشوفو اين وحده، هادي 92، كتبقى ب 6200 درهم. كاينه هاد ال 15 normal، حتى هي بياسات officielles، carte SIM، كلشي. مكاينش عندنا كاع نهائيا شي حاجة من غير ال officiel في الطابليت. كانت شي حاجة كنديكلاريو، غالبا كنتفاداو ديك السلعة حنايا، ما نبيعوش شي حاجة لبنادم، شي حاجة ناضيه 100% في batterie. كتبقى 6500 درهم تقريبا، ناقص لك واحد 2000 درهم طرقه، و pièce راه جديده، انت بحال واخده من l'emballage. 13 Pro Max، pièce تبارك الله معشقه، هي فيها العدد، نزلنا لكم échantillon ديالها. هادي فيها 256 جيجا، 256 جيجا، فيها وقع 87 في état ال batterie. شوفوا داكشي exact، 256، batterie 87، pièce اوروبا، كتبقى نديرو لها 7300 درهم. 13 Pro كاين بياسات 256، كاين 100%، 86، 87. المهم جي للمحل ان شاء الله، اي حاجة عجباتك نخدمو معاك فيها الغرض. هادو 6400 درهم. كاينه 12 Pro 4600، 256، batterie 87، batterie 80، كاينه وحده فيها 87. المهم داكشي اللي كيجي ان شاء الله كنبيعوه، مكاينش تخوفيش. الثمن ديالها 4600 درهم. ال 11 Pro Max كتبقى ب 3800، ال 11 Pro 3000، 3400 درهم، 85 في état ال batterie. المهم بياسات تبارك الله مزيانين. هنايا كاين واحد 13 T 256 جيجا 3300. موتورولا Edge 20 Pro 256 12 كتبقى 2300 درهم. موتورولا G 85، شي واحد l'affichage تبارك الله كي دايرة Edge، شحال تليفون تبارك الله الشاق ديالو قلال، الناس كيعرفوا غير يدميو شي حاجه. شوف pièce كي دايرة تبارك الله، empreinte digitale هنايا، كتبقى ب 2500 درهم. كاينه pièce اللي قلنا لكم 500 درهم، Redmi 9T 64 4. كاينه هادي ارسان R3 كي 500 درهم، 128 6. وهاد Redmi 9 500 درهم، 64. بياسات هما promotion فيهم، اللي خاصو شي حاجة مرحبا به. كما قلنا لكم حصيله خفيفة هادي، اللي خاصو شي حاجه، اللي بغى localisation دخل التعليقات، راه كاين فيديو باش يجي للمحل، مرحبا بالجميع. ما تنساوش promotion راه تقريبا كاينه فيها واحد 20 قطعه، ارسال لجميع المدن المغربيه، كيفاش تعطينا avance صيفطوا لك فين ما كنتي، والضمان تام. مرحبا بالجميع، امسية سعيده.